d'accord. J'ai chauffé le système, donc la température augmente, cela veut dire que c'est T2 supérieur à T1, très bien. Donc puisque T2 est supérieur à T1, il a rejette T1 لهنايا, donc je vais T2 moins T1 discolia positive. Cela veut dire que T2 moins T1 il est delta T positif. Et c'est pour cette raison tout ce qui est reçu par le système, donc là c'est le verbe recevoir. Okay. Donc كل ما اكتسب من طرف système est positif, كل ما فقد, donc on a tout ce qui est cédé, okay. ou là libéré, حرر, okay. من طرف système qui est négatif. Très bien. Alors, maintenant nous allons passer à étudier les différents types de systèmes. Donc lorsqu'on parle d'un système, عندي ثلاثة ديال الحالات ممكن يكونوا. كل حالة غادي نعطيو فيها مثال. كاين عندنا ان سيستيم اوفير مفتوح. نعاود نفكر الشباب يقدر اللي جا دابا تبعني في هذه اللحظه هذه اللي كنشرح فيها سيستيم يحسبوا كنشرح الترموديناميك فيزيك، انما انا كنشرح الترموديناميك شيميك، هما كاين متشابهين في ديك الدخله ولكن من بعد غادي يكون الاختلاف. دونك الشباب اللي كيقلبوا على الترموديناميك فيزيك كنصحكم تتبعوا البروف يوسف، وفكروني في لي كومونتير نطاغيه فكروني في لي كومونتير انني نطاغيه لكم باش تتبعوا معاه، حيت حتى هو شارح تبارك الله عليه، شارح لا ترموديناميك فيزيك مزيان. انا جو سوي شيميست، هو الي فيزيسيان، دونك انا متخصص في الشيمي كنشرح تو سكي كونسيرن لا شيمي، هو كيشرح تو سكي كونسيرن لا فيزيك. دونك اللي بغى يفهم لا ترموديناميك فيزيك يتبع مع البروف يوسف الخلفاوي. اوكي، يوسف الخلفاوي. اوكي، عنده حتى هو شان وكيشرح فيها لا ترموديناميك فيزيك. الوغ انا دابا كنشرح لكم ترموديناميك شيميك. دونك وصلنا سيستيم اوفير. كاين عندنا قلنا السيستيم فيه ثلاثه الانواع. دونك باش نكونوا واضحين شنو كنشرحوا شنو هما لي ديفيرون تيب ديال السيستيم. كاين سيستيم اوفير، كاين سيستيم اللي هو العكس ديال اوفير اللي هو فيرمي، وكاين سيستيم اللي هو ايزولي. دونك الشباب كيتخلطوا ليهم فيرمي مع ايزولي، لان فيرمي هي مغلوق وايزولي هي معزول. اوكي، الوغ شنو هو السيستيم اوفير؟ دونك نشرحوا باحسن طريقه كما كيقول البرت اينشتاين، الطريقه الوحيده للشرح احسن طريقه قالك الشرح بالامثله ليست الطريقه احسن طريقه للشرح، ولكن هي الطريقه الوحيده، يعني باش تشرح طريقه وحيده اللي كاينه هي امثله. دونك ان سيستيم اوفير، واحد الكاس ديال التكيكه ديال اتاي. دونك التكيكه ديال اتاي ديالي سي ان سيستيم اوفير. علاش كنقولوا سيستيم اوفير؟ لانها كتبادل ليا مع الوسط الخارجي جوج حوايج. اول حاجه كتبادل ليا مع الوسط الخارجي هي لا شالور. اوكي، دونك كتيشونجي ليا لينيرجي. دونك باش نكونوا كنهضروا بصفه عامه غادي نقولوا الدكيكه ديالي كتيشونجي لينيرجي او. اوكي، كتيشونجي لينيرجي افيك لو ميليو اكستيريور. ثاني حاجه ملي كنعمر الدكيكه كتكون سخونه، كنلاحظ انه كيكون واحد البخار هنايا. اوكي، واحد لا فابور. دونك كنلاحظ ان ماشي غير الانرجي اللي كتيشونجا، حتى لا ماتيير. دونك حتى اتاي كيخرج على برا سو فورم دو vapeur. دونك شنو كنلاحظ؟ السيستيم اوفير كوم كونكلوزيون il échange deux choses. Donc on parle d'un système ouvert lorsqu'on a un échange d'énergie et un échange de matière. Ok, système ouvert qui échangeهم بجوج. système fermé tout simplement مشيت جبت واحد القهوه نورمال من الكافي وانا جايبها في الطريق، بغيت نقص شويه من التبادلات الحراريه، ولا ما بغيتش تخليها شي حاجه، دونك غادي نغطيها بالسلوفان باغ اكزومبل. دونك كنسدها، نقدر نسدها بيدي، غنحولها لسيستيم فيرمي. وفي هذه الحاله واش الا سديت القهوه واش كيعني هذا الشيء انها ما غاديش تبادل ليا الحراره مع الوسط الخارجي؟ اكيد الجواب هو نو.
دونك مع مرور الوقت غتبرد، والبردان ديالها ولا البروديه ديالها عندها تفسير واحد، وهي انها حتى الكويس ديال القهيوه ديالي كيشونجي لينيرجي افيك لو ميليو اكستيريور. دونك كاين تبادل ديال الطاقه مع الوسط الخارجي. بويسكو عندي هذا التبادل ديال الطاقه، فإن السيستم فيرمي. ولكن السؤال المطروح هو داك البخار ديال القهوه ديالي غادي فاش غتبخر غادي كاليها هاد البارير هذا، ما غيخليهش يخرج. دونك بحال قلتي ان سيستيم فيرمي كنبلوكيو فيه ليشونج دو ماتيير. دونك tout simplement en bref, un système fermé, il y a un échange d'énergie, mais pas la matière. Okay? Pas d'échange de matière. لنفرض سيدي حنا بغينا نبلوكيوهم بجوج، بغينا حتى درجه الحراره حتى لا شالور ما تبادلش، بغينا نبلوكيو لي زيشونج دو لا شالور ولا لي زيشونج انرجيتيك. احسن مثال هنايا هو الترموز. دونك ترموز مثلا حليب سخون، فاش كنبغي نحافظ عليه في واحد، كنحاول نرسم شي ترموز، جو سي با، نرسم داك الترموز ديال الطلبه، دير بحال هكا، بقى عنده واحد الغطايه وكتلقى عنده واحد اللعيبه باش كيتشد هنايا. ترموز الا درتي فيه شي حاجه سخونه كتبقى سخونه، الا درتي فيه شي حاجه بارده كتبقى بارده. دونك شنو كيدير ليا الترموز تو سامبلومون هو انه كيكون مكون من واحد لو باغوا، واحد الحاجز اللي كيبلوكي ليا ليشونج دو شالور، كيمنع فقدان الحراره. اي دونك هادشي كينتج عليه اننا غادي نختصروا السيستيم ايزولي في انه l'échange ni de matière ما كي échanger ليا la matière ولا ni de chaleur. ok, ni de chaleur. très bien, واضح. دونك اللي كان عنده شي سؤال يخليه لينا في لي كومونتير. Voilà, donc on va passer maintenant à la notion de variable. Donc il a لاحظتوا هنايا فهاد au cours du temps بمرور مع مرور الزمن شنو تيطرا، مع حد الزمن تيدوز، هذا هو الزمن تي وديال لا تمبيراتور تي. كنلاحظوا ان درجه الحراره تتناقص مع مرور الزمن الى ان تصبح ثابته. دونك فاش كتكون ثابته هنا كنهضروا على ليكيليبر ولا لا تمبيراتور ديكيليبر. يعني هنايا فاش كتكون لا تمبيراتور كونستونت كنفهموا منها ان راه توقفوا لي زيشونج تيرميك. اوكي، التبادلات الحراريه توقفوا. ممكن ايضا نديروا دراسه اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. الوغ ندوزو دابا لا نوسيون دو فاريابل. دونك الا لاحظتوا هاد لينيرجي باش كتغير خص تغير واحد الحاجه اللي هما لي فاريابل المتغيرات. دونك الا عقلتوا في الماط كنا كنشوفوا اكس، سي ان انكوني ما معروفش. دابا غادي نردو حنا كوني. هاد لو اكس هذا هو اللي كيتسمى لو فاريابل. اوكي، فاريابل متغير نسميوه لو فاريابل d'état, c'est-à-dire qu'il dépend de l'état initial et de l'état final. Il dépend également de l'état de la matière. Donc شكون هما هاد لي فاريابل d'état؟ نقسموهم بجوج ديال الانواع. كاين دي فاريابل كي سون intensif, un variable intensif, كاين un variable extensif. Donc شكون هو لو فاريابل intensif و لو فاريابل extensif؟ دونك ركزوا معايا هنايا في التسميه. intensif c'est-à-dire indépendant. ok, indépendant. donc indépendant يعني ne dépend pas، لا يتعلق، ne dépend pas de la quantité de matière. extensif جاي من extérieur، يعني il dépend de la quantité de matière.